On a bien suivi les consignes. En kabyle مش بالقباليه. هذه راك تعرف. صور هذه، صور هذه. كنت انا titulaire، راك ديتي بلاصتي وبديت تلعب في بلاصتي. استنى استنى، راك بالعقل ديتي deux matchs هذا واش؟ خويا خويا يلعب. انا نشد. انا نشد. انت راك انت تشد خدام راك. تلفزيون، لا لا، الشفاء الوالده وان شاء الله ربي كما يقول لك. انت والله راه وين شفتها في الانترنت. الحمد لله يا ربي، هذا واش. والله راه وين. هذا we very او قال مباصي لك، انا قادر نباصي لك. بالعربيه. واش قريت انايا؟ What is your job؟ تكلم بالعربيه. Non، ما كانش. ما كانش. والو والو. والو، فلاش هذا. انا كان poser qu'est-ce que vous pensez du match؟ Das Spiel war sehr gut. انا يما وخرج ال défilé اليوم. حاجه اخرى، كنت اللي محلل تاع القناه الجزائريه، كنت انت محلل مع ايت عثمان، واش تقول؟ إيه، تعاوننا شويه شويه، اسخانه اصله هو شويه وانا شويه. ما فقتش روحك كي تسجل هدف قلت ياي؟ ما تفيقش. ما تفيقش. تبعني تبعني. قلت شكون انا l'ami تاعك؟ بازالي بالا هذاك فاني ب l'anglais، بالانجليزيه ما يعرفش. روحوا دوكا الغازيل لاعب سينا الايطالي معنا. يا bien sûr، ياك معك عنتر يحيى سيدي، ما تعرفوش بالعربيه. نبداو مع الشاويه، يقول لنا كلمه سيدي، يضحك. واش الكلمه اللي بغيت تسمع اخويا؟ خلينا شوفيت 45 minutes، قتلني ب l'échauffement هذاك، شا قتلني 45 minutes، لعبني اكثر من les joueurs شا. انا ما كلمنيش هذاك المدرب تاع اللياقه البدنيه. إيه. ما ندير لي تقرير ونشوفوا الحاله نتاعو. لا لا، دوكا هذا الشيء. هو il est très fort في l'anglais. لا راح هذاك محمد جمال وعلي والاخو ايت عثمان كاع مثل خبزه. حلا حلا parasol، حلا parasol، حلا parasol، ماشي كذب.